السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mes abonnés. دوك كنت في الكوزينة نشوف واحد العفسة، تفكرت بلي خدمتها في 1984، حينما أنا داك كنت في النجارة، كنت ندير في تكوين مهني تاع النجارة العامة، عامين ونص وانا كنا نقراو في الحراش في ال centre deux وكنا نخدمو la pratique كل يوم في ال DNC، في l'atelier تاع Châteauneuf. كانت la ferraille تما في 84، كانت la ferraille، كانوا يخدموا la ferraille وكانوا عندهم اتولي تاع la menuiserie. تماك درت stage تاعي. حبيت نوريكم برك واحد التحفة شابه خدمتها كي كنت stage، كي كنت ندير في التكوين المهني في 84، ومنها موديل شباب، كاش واحد يعني يحب يخدم كيما هي ولا يسترزق. موديل شباب ما شاء الله، انا jamais شفتو هذا الموديل هذايا. شفت بزاف les modèles تاع porte les épices، مرفع تاع les épices، ما شفتش كيما هذا الموديل هذا، jamais شفتو الحق. ماشي باش ندعي لكم بلي انا خدمته وكذا والع، لا لا، الموديل هذا صح jamais شفته. نوريه لكم بالك شي واحد يحب يدير الموديل يخدم عليه ولا. ما نحسد حتى واحد انا، بصحته، اللي يعجبو يحب يخدم عليه، اللي والع في الحطب يحب يخدم. هاوليك هاو le modèle، هاوليك هذا هو، هذا خدمته en 84. شوف شحال شباب، شوف شوف. La teinte ما كان مانيش عارف شكون تانته. انا ماشي la teinte تاعي هادي، ماشي انا تانتيتو، هو كان bois naturel. مانيش عارف شكون خويا ولا مانيش عارف شكون اللي دار له la teinte. على كل حال فسدو كاع ب la teinte هادي، ماشي هكذا الناس يديروا la teinte، ماشي هكذا. بصح شوف الموديل تاعو شباب بزاف بزاف، شوف شحال شباب، شوف شوف شحال شباب، شوف الموديل تاعو excellent ما شاء الله. شوف شحال شباب ويرفد طويل طويل، شوف شحال طويل ويرفد كامل les épices كيما راك تشوف، يرفد كامل les épices. شوف شحال شباب. وهادوما les traverses هادوما خدمتهم encastrés، حفرت لهم لهنايا ب la scie à ruban، ب scie à ruban حفرت لهم هنايا وين يدخلوا باش ما يخرجش شامت، باش يخرج شباب. شوف كيما راك تشوفها، هاولي كانت فيه traverse هنايا، نحاوها مش عارف شكون نحاها جيناتهم، parce que بالك المرأة قصيرة نوعا ما على الرجل، نتايا طويل تجبد، بصح المرأة تجيها واعرة باش تجبد. اما لا، انا proposé ت لهم، قلت لهم الا تجينيكم نحيوها، نحيتها لهم. كانت هنايا une traverse هنايا هكذايا، كان من المفروض la traverse ما ديش هنا، هذه من الاخطاء المهنية. كان من المفروض la traverse تجي هنا à ce niveau، هنا هنايا تجي la traverse، تجي هنا، c'est exagéré، عالية بزاف la traverse. هذه هي الاخطاء التي ارتكبت في هذا المشروع. voilà، اللي يحب يخدم ها الموديل شباب ما شاء الله، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله.